مرحبا مرح، كيفك؟ أنا اليوم حبيت أسوي لك مفاجأة صغيرة، فجاهزة تشوفي شو المفاجأة؟ تم ترى هاي المفاجأة، هدول الرسائل وجبت لك هدول. رح نبدأ بهاي الرسالة. 18/5، هذا اليوم، اليوم الذي كان عيد ميلاد مرح 11، وياسمين كان عمرها يوم، وتعرفنا على بعضنا في عام 2016. فأنا أحبك وأحبك وأحبك، أحبك مرح. فرح آخذ الورقة التالية. I love you مرح. يا ريت لو بقدر إنه أرسل لك هاي الهدية. Y و M، مرح ياسمين. هاي هي المفاجأة اللي سويت لك إياها. و جبت لك هدول كمان. مرح أنا كتير كتير بحبك، ولكل اللي بيحبوني أنا بحكي لك مرح، لكل اللي بيحبوني أنا كمان بحبهم، وأنتي أغلى هدية على قلبي، وكلكم كلكم أغلى هدية على قلبي. أنا كتير كتير بحبكم، وهاي البوسة اللي هلأ رح أودي لكم إياها، هاي من قد ما أنا بحبكم، كتير كتير بحبكم. I love you. بس قبل ما أوقف الفيديو رح ألبس هاد. يا ريت لو إنه مرح اللي لابسيته بدالي. إن شاء الله إذا صحت لي الفرصة إنه أودي لك إياه ما رح أقول لا. بعدين هاي المفاجأة أنا سويت لك إياها، فأكيد رح أبعث لك إياها بهاي الطريقة. كتير كتير عجبتني هاي الفكرة فسويت لك إياها. بحبك كتير مرح.